السلام عليكم. الجميع يحلم، والأحلام عادة ما تكون غامضة ومحيرة، وأحيانا تكون جحيما لا يطاق، وقد يكون الحلم جميل لا تريد الاستيقاظ منه. أيا كان طبيعة الحلم، فهي ظاهرة غامضة وعجيبة تحدث لنا أثناء النوم، وتجعلنا نتساءل العديد من الأسئلة المحيرة مثل: ما هو الحلم؟ وما هو الغرض من الحلم؟ كيف تحدث الأحلام؟ وغيرها من الأسئلة. وفي محاولة لتفسير ظاهرة الأحلام، استطاع الباحثون الوقوف على عدد من الأمور والحقائق الغريبة عن الأحلام، نعرضها لكم. 1. الجميع يحلم. البعض يعتقد أنه لا يحلم، وهذا غير صحيح، فجميع البشر يحلمون، إلا الأشخاص الذين يعانون من حالات الاضطراب النفسي الشديد، ولكن نسبة 60% لا يتذكرون أحلامهم. 2. الحيوانات أيضا تحلم. أظهرت الأبحاث أن الحيوانات تقوم بنفس الأفعال وردود الأفعال التي يقوم بها الإنسان أثناء نومه ورؤيته للأحلام. 3. فاقد البصر يحلمون. نعم، فاقد البصر يحلمون، ولكن في حالة أنه ولد فاقد للبصر، فإنه لا يرى أي صور، ولكن أحلامهم تكون وفق حواسه الأخرى، مثل الصوت واللمس والشم والعاطفة. أما إذا كان الشخص قد فقد بصره لاحقا، فإنه يرى الصور في أحلامه مثل الشخص المبصر. 4. نحن ننسى 90% من أحلامنا. بعد الاستيقاظ من النوم، ففي خلال ال5 دقائق الأولى من الاستيقاظ ننسى نصف الحلم، وبعد 10 دقائق ننسى 90% من الحلم. 5. الأحلام بالأبيض أو الأسود. بيّنت الدراسات أن 12% من الأشخاص يحلمون بالأبيض والأسود، بينما كانت هذه النسبة في عام 1915 تصل إلى 50%، وذلك يرجع لظهور التلفزيون الأبيض والأسود وقتها. 6. الرموز في الحلم. إذا حلمت بشيء معين، فغالبا لا يكون ذلك الشيء موضوع الحلم. لغة الأحلام تعتمد على الرموز، فالإنسان في الحلم لا يرى حوارات مطولة أو تفسيرات عميقة، بل يرى مجرد رموز عميقة ومشاهد متقطعة. 7. نحلم عدة أحلام في ليلة واحدة. من الحقائق التي لا تعرفها عن الأحلام أن متوسط الأحلام الذي يحلم به الشخص العادي يقدر من 4 إلى 7 أحلام في الليلة الواحدة، وأن كل حلم يكون أطول من الحلم الذي يسبقه، فأول الليل قد يستغرق الحلم 5 دقائق، بينما آخر حلم قبل الاستيقاظ مباشرة هو أطول حلم، وقد يصل لحوالي 45 دقيقة، ولكن الأغلب أن الأحلام تكون أقصر من ذلك. 8. دمج المؤثرات الخارجية. الحلم قد يتأثر بالعوامل الخارجية المحيطة به، وفي بعض الأحيان يقوم العقل بدمجها مع الحلم لتصبح جزءا من أحلامنا. فمثلا إذا كنت تسمع صوت موسيقى قوي في المنزل أثناء نومك، فيمكنك أن تحلم أنك في حفلة موسيقية. 9. معظم الاختراعات مستوحاة من الأحلام. الكثير من أهم الاختراعات للبشرية تم استلهامها من الأحلام، مثل ماكينة الخياطة والجدول الدوري وفكرة موقع جوجل. 10. الأحلام الواضحة أو الواعية. هناك مجموعة من الناس تستطيع التحكم والسيطرة على الأحلام، وهو ما يسمى بالحلم الواضح lucid dreaming، ولكن بالطبع هذا يتطلب مهارات خاصة لدى الشخص. فمن خلال دراسة أجريت على 3000 شخص، تبين أن 64% من المشاركين كانت تدرك أنها كانت تحلم أثناء الحلم، و34% منهم كانوا يستطيعون التحكم والسيطرة على ما يحدث في الحلم. ووفقا للباحثين هذه المهارة يمكن تطويرها، وهي مفيدة للأشخاص الذين يعانون من الكوابيس المتكررة. 11. الأحلام المسبقة أو الحس الداخلي. بعض الأشخاص قد يحلمون بأشياء قبل حدوثها فعليا، فهي تحدث بنفس الطريقة وفي نفس الزمان والمكان، وهذه الظاهرة تسمى ظاهرة الأحلام المسبقة أو الحس الداخلي، فهي ظاهرة غريبة ولكنها حقيقية. ومن أمثلة الأحلام المسبقة حلم أبراهام لينكولن حول عملية اعتقاله. أيضا العديد من ضحايا 11 من سبتمبر قد حلموا بأحلام تحذيرية نبهتهم بالكارثة،
وحلم مارك توين بموت أخيه التوأم، وعدة أحلام تحذيرية عن كارثة تايتانيك. 12. نرى في أحلامنا من نعرفهم فقط. نرى في أحلامنا الوجوه التي نعرفها فقط، أو رأيناها من قبل في الحياة، حتى وإن كانت لعدة لحظات، فالغرباء الذين تراهم في حلمك هم ليسوا من خيالك، ولكنك رأيتهم قبل ذلك في الواقع ولكنك لا تتذكرهم، فنحن نرى في حياتنا ألاف الأشخاص والتي تخزن في أدمغتنا. فعلى سبيل المثال لعل من حاول قتلك في آخر كابوس لك، هو عامل محطة الوقود الذي صادفته ولمحته لدقيقة أو أقل، أو أن السيدة العجوزة، مخيفة الشكل، التي كانت تجلس بجانبك في الحافلة قد تزورك في كابوسك التالي. 13. اختلاف الأحلام بين المرأة والرجل. تختلف أحلام الرجال عن أحلام النساء، فحوالي 70% من الشخصيات في أحلام الرجال تكون رجال فقط، بينما النساء تحلم بعدد متساوي من الرجال والنساء، كما أن الرجال يكون أكثر عدوانية في أحلامهم من النساء. أيضا المرأة تعاني من الكوابيس والأحلام العاطفية أكثر من الرجل. 14. لا تستطيع الحلم أثناء الشخير. التجارب والأبحاث أظهرت غياب الأحلام خلال الشخير، ومع ذلك لم يؤكد هذا الأمر علميا حتى الآن. 15. الإنسان يقضي حوالي 6 سنوات من عمره في الأحلام. 16. أحلام الأطفال. الأطفال الصغار لا يحلمون حول أنفسهم حتى سن 3 سنوات، أيضا فالأطفال حتى سن 7 أو 8 سنوات أحلامهم تكون عبارة عن كوابيس. 17. لا تنام في مكان بارد. كلما زادت برودة الغرفة التي تنام فيها، كلما زادت فرص رؤيتك للكوابيس في منامك. 18. الأحلام المتكررة. إذا تعرضت لتكرار لنفس الحلم أو الكابوس لعدة مرات، هذا يعني أن هناك رسالة ما وراء هذا الحلم، فيجب البحث والوصول لمعناها. فعلى سبيل المثال كابوس قتلك للناس، يعني أنه يجب عليك أن تكف عن جرح الناس بكلامك وتصرفاتك. 19. الأحلام تساعد على التعلم. يعتبر هذا غريب ولكنه حقيقي، فمع أن النوم مرتبط بالهدوء والراحة، ولكن أدمغتنا تكون أكثر نشاطا أثناء الأحلام، فقد أثبتت الدراسات أن الأحلام هي وسيلة الدماغ للمعالجة ودمج وفهم المعلومات الجديدة. الدماغ عندما يحلم فإنه يساعد على التعلم وحل المشاكل، ولتحسين نوعية نومك وقدرة الدماغ على التعلم، يجب تجنب الضوضاء أثناء النوم، فهي تؤثر سلبا على طول ونوعية الأحلام. 20. شلل النوم. هو نوع من الكوابيس الحقيقية، ومن كان يعاني منه وهو طفل يستطيع معرفة مدى فظاعة الأمر، وهناك نوعان منه. الأول هو عدم القدرة على التحرك، والآخر هو الشعور بوجود شيء شرير للغاية بالغرفة، والفرد لا يشعر أنه في حلم ولكنه في شيء حقيقي تماما. 21. المشي أثناء النوم. المشي أثناء النوم أحد أشكال اضطرابات النوم الخطيرة، فالمصاب به قد يقوم بالعديد من الأمور الخطيرة خلال فترة نومه، ويقوم بالتحرك بالفعل أثناء حلمه، وذلك نتيجة لخلل في المرحلة العميقة من النوم والتي تحدث بها الأحلام. ومن أشهر الأمثلة لحالات المشي أثناء النوم، قاد شخص سيارته لمسافة 22 ميلا، وقتل ابن عمه وكل ذلك أثناء نومه، وقفز شخص آخر من نافذة في الطابق الثالث وهو نائم، ولكنه نجا بأعجوبة. 22. استكمال الحلم بعد الاستيقاظ. إذا كنت تحلم حلم سعيد واستيقظت فجأة، وتريد أن تكمل هذا الحلم، كل ما عليك فعله هو البقاء في نفس الوضعية التي استيقظت عليها، وعدم التحرك بتاتا أو تحريك أي عضو من أعضاء جسمك، ومن ثم اغمض عينيك واسترجاع حلمك. 23. لا يمكنك القراءة في الأحلام أو معرفة الوقت. الغالبية العظمى من الناس غير قادرين على القراءة في الأحلام، فإذا كنت غير متأكد من كونك تحلم أم أنك في الواقع، فحاول أن تقرأ أي شيء. وأيضا بالنسبة لمعرفة الوقت فالحلم، كل مرة تنظر إلى الساعة ستخبرك بتوقيت مختلف،
كما أن عقارب الساعة ستكون غير موجودة أو غير متحركة، وذلك حسب أقوال أغلبية الحالمين. 24. أقدم وثيقة في التاريخ عن الأحلام. أقدم وثيقة عن الأحلام كانت في زمن الفراعنة منذ 5000 عام، وهو كتاب فرعوني عن تفسير الأحلام. 25. الأحلام في العصر الروماني. خلال العصر الروماني كانت تقدم الأحلام مجلس الشيوخ الروماني لتفسيرها، وكانوا يعتقدوا أنها رسائل من الآلهة. بذلك نكون قد قدمنا لكم 25 معلومة حقيقية وغريبة عن الأحلام. إذا أعجبك هذا الفيديو لا تنسى الإعجاب به، والاشتراك في القناة، ليصل إليك كل جديد. إلى اللقاء في فيديو آخر.